هذا طحين اخر وقت قام يوصلنا عبارة عن جوص، يعني قونية جديدة فتحناها طلع كله جوص وتراب باعوا.